مرض، كان صحيح. وملي ديتو للطبيب قال لي دابا الوالد ديالك راه ما كيعانيش من شي مرض، قال لي كيعاني من الكبر. قال لي حيت كبر، ولكن قال لي الكبر اثر عليه. خرج لي شي فيتامينات وشريتهم ليه، ولكن كان السند ديالي الوحيد. ربما فقدتي الاب ديالك، يعني فقدتي لان امي انا ما كنعقلش فيها، ماتت وانا عندي شهر، ورباني الوالد هو اللي كبرني ورباني. الوالد ديالك شحال من مرة تزوج؟ الوالد تزوج مرة واحدة. مرة واحدة؟ هي امي. 150 سنة مرة واحدة. مرة واحدة اللي تزوج في حياته هي الوالدة ديالي. من بعد ما بقاش تزوج. وعندي فاش مات الام ديالك صافي يعني. صافي يعني بقيت كاين خويا ولادو وداكشي. ولكن شحال ديال الوليدات نتوما يعني عند الوالد ديالك؟ حنا جوج. جوج فقط اللي عنده. جوج فقط، ولكن الوالد تلا معايا انا، وانا اللي هزيت الوالد وانا اللي صبرت معاه، والعائلة ما كاينش وما كيهزوش حتى تليفون ويسولوا عليا ولا يسولوا عليا مرة. دابا كاع ملي توفى ما كيسولوش عليا، كيعقلوش عليا، الحنان ما كاينش. ولكن انا كنقدر واحد الانسان اللي ما عمرني جبدته في الفيديوهات وما عمرني هضرت عليه، راجلي 30 عام ديال الزواج، يستاهل مني تضحيات. عانى معايا، قسى معايا على الوالد، تهلا فيه، يعني اعتبروا بمثابة الاب ديالو. اعتبروا المثابة ديال الاب ديالو. سياكلوها. ايوا واش غنقول لك؟ ربما كان قال بان كانوا كيلبسوا الخيش، كانوا كيلبسوا الخناشي. قال لي المخير فينا كيشرق الخنشه من جنابها وكيديرها بحال الفوقية، وكيديرها بحال الجلابه وكيلبسها. ايوا واش غنقول لك؟ دا قاس ظروف صعيبة، وجيت انا عبديه وجيت لهنا لاكادير ومعايا الوالد. الوالد ربما دوز الطفولة ديالو في عبده. الطفولة ديالو دوزها في عبده، هو عبدي دوزها في عبده، ولكن انا زيادة وخلق في اسفي بالضبط، وكتب لي الخبز في اكادير. الوالد بقى معايا وعاش معايا الوالد، انا اللي غامرت مع الوالد وبقيت معاه وعانيت معاه، وانا ما كيهمنيش علاش انا خرجت لهادشي ديال العونيات. خرجت قبل الوالد، كنت كنعاني شوية، ولكن ما همنيش على قبل الوالد، ما همنيش الحال. اللي عنده الوالدين ويتهلا فيهم ويقدرهم، وراه واخا ما عطاش يدير راه ما يخلصش الاحسان ديال الوالدين، لانه مهما درتي الوالدين كيبقاو والدين. انا الوالد كان ملي كان حدايا واخا هو ما كيشوفش، بس فقد البصر ديالو في اخر، ما كيشوفش وما كينوضش في اخر ايام يعني الحياة ديالو. امتى فقد بالضبط البصر؟ راه شي 4 سنين. 4 سنين. كنهزو كنديه حاشاك للطواليط وكنجيبو بحال الدري، بحال شي تربيه. عنده 150 سنة. دابا تيديه صغارو وكلشي صغار، ما بقاش يقدر تيهز حتى الكاس. واش ما حدو كيكبر في العمر وكيصغر؟ ما حد، ولكن عاود الناس يعني هاد القضية كي دايرة دابا هو صغار من يديه، من القلده ديالو، من كلشي، ولكن الذاكرة عنده عاقل، ربي عطاه العقل. العقل اللي يعرف نهاراش بزاف، عقل للتاريخ، عاقل والثبات اللي عطية ربي، والشهادة شهرين هو كيشاهد وتيعيط قبل ما يموت شهرين وهو صبعو هازو وتيعيط لي وتيقول لي نعيمه اجي حدايا، بحال علم الله بلي غير كيقول لي نعيمه اجي حدايا، كنجي حداه كيدير يدي مع يديه. اش كان كيقول لك ربما؟ تيقول لي نعيمه، تنقول ليه نعم، كيقول لي ما سخيتش بيك. كنقول ليه با ما تقولش هكاك، كيقول لي انا حاسه نموت، كنقول ليه با ما تقولش هكاك. اش نقول لك؟ شنو الوصية ديالو ليك؟ الوصية كان من الصباح للصباح، هو اللي خلى فيا بالطبع. كان مع المدن، قبل المدن كنوض كنعمر، هو عز علي اتاي، كان عز علي اتاي بزاف، وكيقول لي نعيمه بغيت اتاي، كيطلب الله كيصلي وتيقول لي يا نعيم، تنقول لي نعم ابا، تيقول لي وراني بغيت اتاي، كنقول لي واخا الوالد. كنمشي كنعمر ليه البراد، كنجيبو ليه، كندير ليه حريره، ولكن هو ما كيبغيهاش بزاف، كيبغي اتاي. كيقول لي نعيم انا ضامن لك الجنة، انا بغيتك ما عمرك ما تخصي، انا اللي بغيت لك نعيمه، انا مفرشك بالرضا ومغطيك بالرضا، انت بريتي بيا وهزيتيني وقاسيتي معايا ظروف، انا راضي عليك نعيمه، ما عمرك ما تخصي، وديما وجهك زين. انا راه سنين طويلة، ماشي راه سنين وانا معاه كنعاني معاه وداك الشيء، ولكن ما عمرني ما حسيت ولا قلت الوالد ديالي. كنقول انا دابا في هاد اللحظات كنقول كون غير بقى ليا نبقى نهزو في ظهري، وديما نسمع ديك الكلمة ديال المدن اللي كيرضي عليا فيها وتيقول لي نعيمه ما عمرك ما تخصك. اقسم بالله الا ديما كنتمنى باقا نسمع هاد الكلمة، وانا كنتمنى الناس اللي عندهم والديهم والميمات والوالدين تهلاو فيهم، وراه رضات الوالدين ما كاينش بحال. فاش كانت الازمة ديال كورونا ما تصابش هو بكورونا ربما؟ لا ما تصابش بالكورونا، ما ضرت، ما عمره ما جاه الرواح ولا شي حاجة. يعني واخا كورونا ما واخا كورونا ما مرضش. سبحان الله. انا مرضت شوية، جاتني السخانه ومرضت. هو ما شداتوش. وتنقول ليه با تنبغي نبسع منه، ولكن كي غديري تتبسعي منه، حيت انا كنهزو للطواليط وانا اللي بزاف الحوايج كنت كنقرب ليه بز مني غنقرب ليه، ونقول ليه با راني ما بغيتش نمسك وهذا، ويقول لي بنيتي موت وحده كاينه. ربما دوزو امراض كثيرة. هو قال لي حنا جلبنا، قال لي حنا درنا، قال لي الجلبه ديال الجدري، قال لي كانت شي جلبه ديال الجدري وشي جلبه، شحال من جلبه دايرين هما. ايوا الاعمار، اش غنقول لك، الاعمار بيد الله، هادشي اللي غنقول لك. ولكن الناس المغاربة كنتمنى لهم الصحة وطولة العمر، كنتمنى لهم الصحة وطولة العمر. وقفوا معايا ماديا ومعنويا وقت الظروف الصعبة مع الوالد، وقفوا معايا الناس.